السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نبقاو ديما مع لي فورمولير، غادي نشوفوا واحد لا سوبر فاريابل وحده اخرى عندها علاقه بلي فورمولير اللي هي لا سوبر فاريابل فايلز. دونك تعرفنا على جيت و بوست. بغيت نزيد غير واحد ديتاي صغير هو في هذيك جيت او لا بوست، باننا نقدروا نجبدوا حتى لو كونتوني تاع ان تكست اري، تكست اريا الا درناه في وسط لا فورم حتى هو غادي نديروا له واحد لو نيم، سميوه مثلا اي حاجه كيولي داخل في الفاريابل ريكوبيريه في الفاريابل. مثلا نديروا ايكو. بون هنا كنا دايرين اكسيون تساوي فورم بون بي اش بي. انا ما بغيتش نمشي نريكوبيري في لا فورم، نريكوبيريه غير في هاد لاباج ديالي. ندير ايكو. دابا شنو دايرين ميثود جيت ياك، نخليوها جيت وندير له جيب لي لو كونتوني، جيب لي الكونتوني اي حاجه كما نتوما عارفين في لاش تي ام ال لا تكست اريا راه كتفتح وكتغلق بهذه الطريقه. كيف اي حاجه اللي تكون في وسطها اون فوا غادي ندير فاليدي خص يبان لي لو كونتوني. بون هنا لو كونت حيت ما فيريفيتش واش اس 7 ولا اس نوت 7. بون لو كونتوني اللي غادي نكتبو هنايا نورمالمون خاصو يخرج لي، بيان سور ماشي يخرج لي في ينقص لي السطر، غادي يخرجوا في سطر واحد حيت ما كانش بي ار. الا بغيت يخرج لي في سطر غادي يولي اش تي ام ال عادي. فوالا سينو نستعمل لا فونكسيون اللي كنا شفنا ان ال تو بي ار. داكوغ، هذا غير واحد ديتاي صغير. دونك قلنا غادي نشوفوا لا سوبر فاريابل او لا سوبر جلوبال فايلز. دونك هاد فايلز اول حاجه جو بونس با كتخدم مع جيت، جو نو بونس با. بون تقدروا تجربوا. المهم لا ميثود خص تكون بوست، نزيدوا لها من غير لاكسيون. لاكسيون حنا عرفنا شنو كدير. لي زانفورماسيون اللي غادي يتصيفطوا ما غاديش يتصيفطوا لهاد لاباج اللي هي index.html اللي رحنا فيها، انما غادي يتصيفطوا لهاد لاباج اللي غادي نذكروها هنايا. مثلا هنا درنا فورم بون بي اش بي، غادي تصيفط الفورم بون بي اش بي. بون انا ما بغيتش، بغيت يبقاو لي زانفورماسيون غير هنايا. من غير هاد الزوج كاين واحد لاتريبيو واحد اخر متخصص في لي سوبر فاريابل فايلز. اصلا هاد فايلز لاش صالحه بعدا متعلقه بلي فيشيي. الا بغينا نونفوييو شي فيشي اترافير ان فورمولير، اونفوي واحد الفيشي في واحد الفورمولير عادي. اول حاجه قلنا هي نركزوا عليها هي هاد ان سي تيب انكريبشن تايب. انكريبشن تايب شنو كيكون مكتوب فيه؟ بون جو بونس كاين بزاف نتاع لي انكريبشن تايب. المهم العامه هي هذه مولتيبل جو ميكسكوز مالتيبل فورم داتا. فوالا مالتيبل فورم داتا. وبيان سور ما غاديش يكون عندي ان فورمولير اللي كيصيفط فيشي بلا ما نبريسيزي له الانبوت اللي متخصص في لي فيشي. انبوت دو تيب فايل، هذه نورمالمون خصكم تكونوا عارفينها. انبوت دو تيب فايل. فوالا دابا الا مشيت لهنا اوكي هذا الشيء غادي نحيدو، عندي ما ندير به. ندير اكtualiser نورمالمون هاد الفيشي الجديد. فوالا ها هو هنا. فوالا نورمالمون الا مثلا انا هنا عندي دي فيشي، بون غادي امبورتي شي واحد مثلا هاد الفيشي بون تكست، ندير فاليدي. بون هنا نورمالمون غادي يوقع والو حيت مازال ما ريكوبيريناش لي زانفورماسيون. باش تريكوبيرو لي زانفورماسيون تاع هاد الفايل شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نمشيو نشوفو بعدا شنو كيعطينا. غادي نديرو في واحد البرنت ار هو نورمالمون سي ان اري، سي ان طابلو ديال لا فاريابل جلوبال فايلز. فايلز اللي فيها ما درنالوش سميه، خصنا نديرو له سميه. حتى غادي نسميوه فيشي ولا تسميوه اي حاجه بغيتو، سميه وصافي. هاد الفيشي غادي نجيبوها غادي نريكوبيريوها هنايا. دونك اكسياليزيو اون فوا كيما العاده خصني نورمالمون فيريفي تا هو ندير له اس 7 واش اس 7 كاين هاد الفيشي ولا ما كاينش.
بون حنا اون سون فو بور لو مومون. غادي نصيفط له واحد لو دوكيمون نديرو فاليدي. ما عطاني والو علاش؟ حيت هنا غلط، ماشي ملتيبل وانما ملتي بارت. ملتي بارت ماشي ملتيبل، ملتي بارت فورم داتا. ملتي بارت فورم داتا اكtualiser. Je renvoie le fichier validé. كيبين لي الاري ديالي. الاري ديالي اللي فتحتو جو بونس في الكود سورس كيخرج بهاد الطريقه، شي شويه منظم. نقراو مع راساتنا. لو نو نيم دابا هذا سو سون دي اندكس في وسط الاري ياك. هاد الاندكس الاول اللي هو سميتو نيم، شنو فيه السميه ديال لو فيشي اللي انا صيفطتو. الا لاحظتوا معايا انا كانوا عندي بزاف ديال لي فيشي، بون هادشي ديال الدروا صيفط واحد الفيش سميتو drwa.txt هو اللي خرج لي هنايا السميه ديالو. لو تيب ديالو كاين بزاف ديال لي تيب، كاين تكست بلان، تكست HTML. الا كان ايماج غادي يقول لك سي اون ايماج. الا كان اين تيب ديال لي زيماج مثلا غادي يكتب لك هنا جو مو رابيل با اكزاكتومون، يكتب لك جي باك، يكتب لك بي ان جي، شي حاجه بحال هكا. تي ام بي نيم، شنو هو هاد تي ام بي نيم؟ هو لو شومان تومبورير ديال لو فيشيي. لو شومان سيتادير فاش كان انفويي واحد لو فيشيي، كاي بالناس اللي كيخدموا بالسي ولا لونغاج دو بروغراماسيون الاخرين اللي عندهم علاقه مع لورديناتور، والناس اللي قاريين بون لو سيستيم عارفين باللي كاين واحد لو دوسيي في ويندوز، وكاين بحالو في لينكس جو بونس اكسيتيرا في ماك، كيتستوكا فيه لي فيشيي تومبورير. بحال دابا صيفطنا حنا هاد لو فيشيي غادي تستوكا في لو دوسيي تومبورير. بحال مثلا دابا هاد php fn، دابا الا قلبنا هنايا جو بونس غادي نلقاوه. tmp طون اوكي بون ما كاينش هنايا، ما عرفتش علاش ما بانش. واقيلا دخل و تسيبريما ولا جو سي با اكزاكتومون شنو وقع. مي بون خصو يكون يمشي بعدا لواحد لومبلاسمون طومبورير باش عاد حنا كنحولوه لومبلاسمون اللي بغينا. ماشي مشكل. كاين واحد لاندكس ايرور كيقول لنا واش كاين شي ايرور ولا ما كانش، و الا كانت شي ايرور كيعطيني الرقم ديالها. كل ايرور عندها واحد الرقم، الا ما كانت شي ايرور كيدير لي زيرو. السايز باينه كتكون هو لا طاي ديال لو فيشي بالاوكتي. لا طاي ديال الفيشي بالاوكتي، ماشي بالكيلو ماشي بالميجا. داكوغ دونك تقريبا هما لي زانفورماسيون اللي كنخدموا بهم. سكي في كو اون فوا كنبغيو نونفويي واحد لو فيشي، الحاجه الاولى اللي كنديرو هي كنفيريفي واش is set ولا is not set. هنا ما غاديش نديروه في واحد لا فاريابل حيت الويمام سيت ان طابلو. غادي نديروه سيت ان طابلو اللي فيه بليزيور بارامتر. بون يعني ماشي غير يعني اندكس واحد، هو سيت ان اندكس. لاحظوا معايا مزيان. بحال دابا خلينا دابا بين هاد الاف، بحال دابا بغينا نريكوبيريو لو نون ديال لو فيشي. شنو كنديرو؟ كنكتبو فايلز ياك، كنكتبو الانبوت بعدا ديال لو فيشي اللي سميناها فيشي، كنديرو فيشي. دابا هذا الويمام نورمالمون غير هاد الفايلز هادي بوحدها راه سيت ان طابلو ياك. يعني هذا سيت ان طابلو، هذا سيت ان طابلو اللي دخلنا فيه ان اوتر طابلو. هاد لو طابلو فيه النيم اللي شفناه مع دابا، النيم نون تومبورير ليغور سايز اكسيتيرا. فهمتوا معايا؟ هادو بون يعني تقريبا ماشي بحال الجيت والبوست. الجيت المهم كنمشيو كنديرو مثلا جيت فيشي كيعطيني ديريكتومون السميه ديالو صافي. اما هذه الا درنا فايل نتاع فيشي راه كيعطيني في الداخل فيها ان اوتر طابلو فيه السميه والسميه طومبورير ليغور والسايز. دابا شنو غادي نديرو؟ اف is set فايلز ديال فيشي، نقولوا له واش هاد
فيشي تونفوايا ولا ما تونفواياش، كاين ولا ما كاينش. الا كان كاين مثلا غادي ندير له ايكو، نمشيو بعدا غير دقه دقه، غادي نمشيو نقول له ايكو ديال فايلز ديال، عطيني النيم، عطيني غير السميه دابا، السميه ديال داك الفيشي اللي، السميه ديال داك الفيشي اللي اونفوايينا. خصني ناكتواليزي. بون ماشي مشكل، بون اونفوايي شي دوكيمون تكست. فوالا كيخرج لي السميه ديالو، droit de société Maroc بالاكستنسيون طبعا. جيسبر انكم تكونوا فاهمين حتى دابا، باش غادي نزيدو نتعمقوا شي شويه في هاد الفايلز. هي الا بغينا زعما نديروه في فاريابل، حتى شي واحد زعما ما غادي يحيدنا، بغينا نديروه بحال هادوك الاخرين، واش اس7 ولا اس، حتى شي واحد ما غادي يحيدنا غير. ولكن الا كانوا بحال مثلا، حيت ماشي بحال الاخرين وصافي، ماشي بحال جيت وبوست، الا درنا في فاريابل عادي غادي نجبدو منها حتى هذيك لا فاريابل هي تولي طابلو. بون انا غير كان جو بريفير بهاد الطريقه، كنمشي في سلسله وحده، كنفيريفيو واش اس7 ياك. الا كان اس7 خصنا نفيريفيو واحد الحاجه وحده اخرى مثلا، اولا خليها كاين اللي كيفيريفيها مثلا هنايا، كيشوف واش واش هذاك لو فيشيي ايرور خص يكون يساوي زيرو. هذيك لي زيرور في هذا الفيشي ديالنا خص يكون يساوي زيرو. الا كان كيساوي شي حاجه اخرى راه ايرور، كنديرو هنا ايلس مثلا ايكو اون ايرور سي برودويت، سي بون. الا كان اس7 وما فيه حتى شي ايرور، يعني لايرور تساوي زيرو، شنو كنديرو؟ نقدروا مثلا نفيريفيو لا طاي، سوا بطبيعه الحال نقدروا عاوتاني حتى هي نزيدو هنا اند، اولا بون نديروها هنايا بنفس الطريقه اللي بون قلت لكم. هاد ايرور نقدروا سوا نديروها هنايا بالاند، سوا نديروها ديريكت ندخلوها لداخل في الاف، ماشي مشكل. بون كنفيريفيو مثلا الا ما كان لا ايرور وكان اس7، كنفيريفيو لا طاي اللي هي قلنا سي سايز مثلا غادي نقولوا له كو خاصها تكون اصغر او تساوي مثلا، بون الا جينا نديرو لا كونفيرسيون غادي تجيب لي شي مثلا نديرو 2 ميجا اوكتي اون اوكتي. جوجل فيسا كيدير لها لا كونفيرسيون 2 ميجا اوكتي اون اوكتي اللي تعطيني 2000 اوكتي. مثلا نقولوا له عطيني شي فيشي اللي يكون اصغر من 2 ميجا. الا كان اكبر من 2 ميجا ما نقبلوش، على حساب حنا عاوتاني سبحان الله شي واحد كاين شي وحدين اللي كيبقاو يابلوديو دي فيشي كبار وكيكونسومي من السيرفر من ليسباس ديسك ديالنا، يعني ماشي في الانترنت ديالنا. اللهم نحددو السايز. الا كان هادشي كلشي مزيان، بون نفيريفيو مثلا الا كان هادشي كلشي مزيان، نقولوا له بون لحد الان باش نمشيو خطوه خطوه نشوف واش هادشي مزيان. نقولوا له عطينا لو نو، غادي نشوف شي فيشي. بون خليها هنا غير 1 ميجا، خليوها غير 1 ميجا باش نلقى شي فيشي اللي صغير على 1 ميجا. نشوف واش صافا اون ايرور حيت لو فيشي نيكزيست با. بون غير هنايا غادي نزيد واحد الالس، هاد الالس غادي تكون ديال لو فيشي سوبيريور، غادي نكتبو فيشي ترو غرون، فيشي ترو غرون. مزيان تري بيان. دابا غادي نرجع هذاك ديال 3، هذا صغير بزاف دونك نورمالمون خصو يقبلو، خصو يخرج لي السميه ديالو مزيان. دابا الا جيت نقلب على شي فيشي اللي كبير بزاف، مثلا جو بونس هاد البي اس دي
فيشي ترو غون. هاد البي اس دي واقيلا ما عرفتش اكزاكتومون شحال فيه، المهم كبير على جوج 1 ميغا، كبير على 1 ميغا. داكوغ حتى دابا حنا مزيانين. دابا فيريفينا واش لو فيشي اي 7 واش ما فيه حتى شي ايرور. مزيان دخلنا. واش لو فيشي اصغر من 1 ميغا؟ الا كان اكبر غادي يدير لنا فيشي ترو غون، كان اصغر غادي نزيدو نكملو لي فيريفيكاسيون ديالنا. واش مازال باقي نفيريفيو ليكستونسيون. دابا ان فيشي مثلا جينا ودخلنا هاد الفيشي 3.txt خص يخرج لينا بوان السميه ديالو كامله بوان تي تي. مثلا انا بغيت نحدد ندير غير لي زيماج، حيت ما يمكنش عاوتاني نعطي ليوتيليزاتور يابلود اي حاجه. سبحان الله عاوتاني ابلود لي شي سكريبت يكون فيه شي عجب. دونك لا غادي نحدد لي زيكستونسيون. مثلا كندير هنا واحد طابلو اللي هو array، كنحدد فيه لي زيكستونسيون اللي بغيت انا. هذه هي احسن حاجه نديروها. مثلا بغيت انا غير جي بيج، بون هاد الساعه ندير لي دوكيمون، اجي انا ندير غير لي دوكيمون. مثلا بغيت انا غير دوك اكس غير دوك اكس و تا اكس تي، نحدد غير لي زيكستونسيون اللي بغيت انا. دابا السؤال المطروح هو كيفاش غادي نخرج ليكستونسيون من هذه. كاين بزاف ديال لي ميثود، جو بونس اسهلها هي مثلا غادي ندير هنا اكستونسيون تساوي واحد لا فونكسيون سميتها باث انفو. لا فونكسيون سميتها باث انفو. اجيو نديرو هي عباره عن طابلو، غادي نديرو برينت ار ديال هاد لا فونكسيون هادي. شوف شنو غادي يعطيني. مثلا je vais renvoyer le fichier 3.txt validé. غادي يعطيني هاد path info. شنو فيها dir name. dir name هو directory name، يعني الا كانت لداخل في شي دوسيي، هي ما كايناش في دوسيي ديريكتومون سميتها 3.txt. دونك ما عطانيش. عندها البيز نيم هي السميه ديالها عادي. عندها ليكستونسيون هادشي اللي بغينا هو تي اكس تي. عندها الفايل نيم هي دروا. الفايل نيم يعني السميه ديالو بلا ليكستونسيون. تري بيان هادشي اللي حنا باغيين. دابا هاد باث انفو، دابا هاد اكستونسيون شنو بغينا منها؟ بغينا نفيريفيو اف ياك هادي اكستونسيون اللي هي عباره عن طابلو، يعني خصنا نخرجوا منها سميه اكستونسيون ياك اكستونسيون. بون اكستونسيون كتكتب بالاس ماشي مشكل. اف اكستونسيون نقدر ندير مثلا اف اكستونسيون تساوي دوك. الا كانت عندي غير اكستونسيون كان قبل غير اكستونسيون وحده ندير هاد الطريقه تساوي دوك. الا ما كانتش كتساوي ندير هنا else echo pas autorisé for extension pas autorisé. فوالا. اما الا كان عندي بليزيور انا كان اكسبتي بزاف ديال لي زيكستونسيون، مثلا كان اكسبتي دوك اكس و تا اكس تي. شنو غادي ندير؟ كاينه واحد لا فونكسيون سميتها in array. واحد لا فونكسيون سميتها in array. شنو كتفيريفي؟ كتجيب لي واحد الاري اللي هو هذا نو ماشي هذا، وانما extension in array. بون تجيب هذا وتفيريفي مع هذا in array بالمقلوب. هذا كتجيب هذا non c'est plutôt comme ça. extension autorisée هما اللي هنايا. فوالا هذه كتسيبريمو. وغادي نجربو in array. كنشوفو واش في هاد الاري هذا اللي دخلنا هنا واش متواجده هذه اللي غادي تكون هنا، هاد الاكستنسيون هذه تكون هنايا.
هاد ليكستونسيون اللي تكون هنايا واش متواجده لداخل في هاد الاري. مثلا الا كانت هاد ليكستونسيون هي تي اكس تي، واش كاينه تي اكس تي في هاد الاري هذا. دونك الا كانت كاينه هادي سي بون سي ثرو، الا ما كانتش كاينه سي فولس. بون نديرو واحد الايكو كيما العاده، هاد المره نديرو غير ايكو اوكي. الا كان غادي يفوت من هاد المراحل كامله غادي نشوف واش غادي يدخل هاد اوكي ولا ما يدخلش. غادي مثلا اونفويو هذاك دروا، ياك دروا بوان تاع اكس تي نورمالمون خصني ندير ليه اوكي، لانه هادي كيفوت هدفات جميع المراحل. اوكي سي بون. انا شنو قلت كان اكسبتي دوك اكس و تي اكس تي. مثلا غادي نعطيه جي بي جي. جي بي جي نورمالمون خص يقول لي اكستنسيون با اوتوريزي. سي تري بيان، احنا مزيانين حتى لدابا. دونك من بعد ما داز على كاع هاد المراحل فيريفينا واش الايسات واش ما فيه حتى شي ايرور، واش لا طاي ديالو هي هذيك، واش لو فورما ليكستنسيون ديالو مزيانه. بقات اخر حاجه شنو هي؟ كيما قلت لكم قبيله لو فيشي فاش كان انفويي كيمشي لواحد لو دوسيي طومبورير. هذاك لو دوسيي طومبورير معروف عليه انه ما كيبقاش ماشي دايم، كتفوت واحد المده كيتمسحوا هذوك لو فيشي، او لا الى لوتيليزاتور لونسا سي كلينر او لا شي بروغرام لوجيسيال كينقي البيسي غادي يمسح لنا داك الفيشي. دونك لو فيشي ما خصناش نخليه، او لا بلوتو نعطيكم ليكزومبل تاع لوجيسيال سي ان بتي بو امبوسيبل، حيت نورمالمون فاش غادي نكون لونسي انا السيت ديالي غادي نكون دايرو فواحد السيرفور فواحد ليبرجمون. دونك الوحيد اللي غادي يقدر يلونسي هذاك السي كلينر ولا بون ما كنلونسيوش حنا السي كلينر ولا شي لوجيسيال في ليبرجمون في السيرفور ديالنا اللي شارينو ولا شي حاجه اللي مستوكين فيه السيت ديالنا. بون عطيت لكم واحد ليكزومبل ان بتي بو بانال، مي بون غير ان لو فيشيي ما خصوش يبقى في الدوسيي طومبورير، خصنا نجيبوه نحطوه في واحد الدوسي. مثلا كنجيو لو الدوسي اللي دايرين فيه السيت ديالنا، كندير واحد لو دوسي اللي سميتو تيليشارجمون ولا ايماج ولا فيشيي ولا اي حاجه. مثلا غادي نسميوه فايلز سيتو، نسميوه فايلز. مزيان. دابا كيفاش غادي نديرو نقلو لو فيشيي ديالنا من لو دوسيي طومبورير لهاد الفيش هاد الدوسيي فايلز اللي صايبناه؟ كاين واحد الفونكسيون move uploaded files. move uploaded file سي بون. يعني نورمالمون دابا حنا كنتعلموا لي فونكسيون en même temps ورحنا جالسين كنعقدوا في الامور. جيسبر انكم تكونوا فاهمين وما زابيتوش حتى لدابا. هاد upload فايل شنو فيها؟ ها حتى نوت باد معاوني فيها نيم او لا سورس لا سورس ديال لو فيشيي، و بارامتر الثاني سي لا ديستيناسيون. لا سورس ديال لو فيشيي ديالنا فين هي؟ من غادي نجيب انا لو شومان طومبورير؟ جاوبتو على السؤال براسكم. من غادي نجيبو لو شومان طومبورير كاين هنايا. شنو سميتها؟ تي ام بي نيم. تي ام بي نيم temporary نيم. حنا جبنا له دابا لو شومان سورس. دابا لو شومان ديستيناسيون فين بغيتو يمشي؟ بغيتو يمشي لواحد لو دوسيي اللي سميتو فايل، ياك فايل ولا فايلز؟ فايلز فوالا فايلز. سي ان دوسيي وخصني ندير له حتى السميه ديالو. مثلا نخلي له غير سميتو، ياك نخليو له غير سميتو. تبعوا معايا مزيان. انا يمكن لي ندير مثلا دوك بوان تي اكس تي، وكاع اي فيشي هادي نحولو هادي تحول سميتو لدوك بوان تي اكس تي. ما عنديش الربح. يقدر شي واحد مثلا يونفويي دوكيمون بوان دوك اكس وانا نرجعوه له بوان تي اكس تي. ما جاياش انني نبدلو لو فورما ديالو. دونك اولا مثلا غادي ابلودي هو شي ايماج بوان جي بيغ وانا غادي نرجعها له بوان بي ان جي، سبحان الله لا كاليتي تغير ولا شي حاجه، اولا هو ابلودي بوان جي بيغ وانا نردها له بوان تي اكس تي. ما جاياش عاوتاني. سكيفي كو خصني نخلي له السميه ديالو بالاكستنسيون ديالو. السميه نخليو له السميه ديالو كامله كما هي. فايل نيم نديروه بهذه الطريقه.
كونكاتيناسيون هنا لو دوسي فايلز، هنا لا كونكاتيناسيون السميه ديال لو فيشي. ولكن عاوتاني خصنا نتحققوا بان اذا كان لو فيشي ديجا جاي من واحد الدوسي كما شفنا قبيله، كاين البيز نيم، كاين الدايركتوري نيم. اذا كان جاي من واحد الدوسي حتى السميه ديال الدوسي اللي تدخل هنايا ما عندناش الربح، سكيفيك كاين واحد لا فونكسيون سميتها بيز نيم هي اللي كتحيد اي دوسي كان، كتخلي لي غير السميه ديال لو فيشي. مثلا كان داك لوتيليزاتور ابلودا شي فيشي جاي من لو دوسي، مثلا دوسي فيشي سلاش السميه ديال لو فيشي ديالو بوان تي اكس تي، هاد بيز نيم كتخلي لي غير السميه ديال لو فيشي اللي هي مثلا دروا بوان تي اكس تي صافي، وكتدخلها في هاد لو دوسي فايلز. دونك الا كان كلشي مزيان نورمالمون غادي تخدم لا فونكسيون ديالنا. مثلا الا جينا نصيفطو هاد دروا بوان تي اكس تي نديرو فاليدي، وغادي نمشيو نشوفو في الفايلز. فوالا دروا بوان تي اكس تي نلقاوها في الدوسي فايلز ديالنا. فوالا تقريبا هادشي اللي كاين. كثرت عليكم شي شويه في لي فونكسيون مي بون باش تفهموا عاوتاني مزيان. هنا مثلا نقدروا نديرو واحد الايكو فيشي بيان انفويي باش عاوتاني لوتيليزاتور يعرف بان لو فيشي تصيفط. دونك من بعد ما لو فيشي يفوت من كاع هاد لي زيتاب، اخر ايتاب هي نديرو له لو فيشي ديالو في الدوسي ديالنا. وابخي مثلا نقدروا نديرو دي ليان ديال دوك لو دوس دوك لي فيشي اللي تشارجاو في هاد لو دوسي. مثلا بغينا نديرو شي بيبليوتيك ولا شي حاجه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان ان شاء الله. حتى المره الجايه وغادي نكتشفوا شي حاجه جديده. دونك نتمنى اني نكون شرحت هادشي مزيان. يلا مع السلامه حتى المره الجايه ان شاء الله.